مساء الخير. الكل دا يحكي عن التخفيض اللي صاير بسوبر كي. طبعا النظام متوقف، تمام؟ فاللي دا يحاول هسه من الساعة ب11 ووراها كل النظام واقف، ما حد يقدر يسحب اي رصيد من التطبيق. فهاي شغلة متعمدة ام غير متعمدة ما حد يعرف، بس بشكل عام انه ممكن مسويها حيلة حتى يجذبون بها زبائن، او ممكن العكس. على هذا التخفيض اللي قالوا عليه انه رصيده ب25 اسيا او اثير يصير بالخصم ب2000 دينار، تمام؟ كلها دزت لي هذا المنشور وكلها حكت عليه، تمام؟ بس حسب ما موضح هسه الان الساعة ب11:45، ولحد الان من هسه النظام واقف، وهي العملية تبدأ الساعة ب12، فعلى الاغلب ما حد راح يحصل هذا الخصم، وهاي حيلة تسويقية من الشركة ممكن.